تجاربك في تيم الزرع فرقت معاك ايه في شغلك دلوقتي كجراح سن؟ فرق كتير جدا. وعايز اقول كمان معلومه مهمه الناس مش كتير مش عارفاها، الفيلوشيب في امريكا وفي اوروبا بتبقى بارياتريك وهيباتوبيليري، يعني باختصار الدوره التدريبيه اللي بياخدها الجراح المتخصص بيبقوا الاثنين مع بعض. الناس مش فاهمه كلمه اصلا زرع، لو احنا عايزين نشرح لهم برضه الموضوع. احنا فكره الزرع، احنا زراعه الكبد ديت والتعامل مع القنوات المراريه والبنكرياس دوت بيضيف للجراح وبيتقله في التعامل مع الاوعيه الدمويه، التعامل مع لا قدر الله النزيف والكلام ده. وده بره بياخدوهم مع بعض، يعني في حاجات في الجراحه العامه ديت متقسمه لسبيشالات. الاثنين دول محطوطين بره في الفيلوشيب بتاعت امريكا مثلا، البارياتريك مع الهيباتوبيليري اللي هو الزرع، اللي هو زرع الكبد بالاخص من زرع الكبد. فطبعا بيفيد جدا وبيخليك اكسبوزد على الفيلد دوت، وهم قريبين من بعض، هم كلهم في الابر ابدومين. فلا طبعا بيفيد جدا وبيتقلك وبيخلي عندك نوليدج واسعه صبر طبعا، والتعامل مع الاوعيه الدمويه كويس، تقدر لو حصل حاجه بيخليك كوشس طبعا مفيد، والا ما كانش حطوهم مع بعض في الفيلوشيب. فطبعا استفدت بيه كتير جدا، بقالنا 5 سنين في زراعه الكبد. محدش يعرف بتهيألي الموضوع ده عنه. لا محدش يعرف الموضوع محدش يعرف فكرة مش كتير ان فكره الزرع نفسها فكره مش خطوه واحده، ده 3 عمليات في مكان واحد، في عمليه واحده بحالتين بموضوع كبير. بالظبط. حته الاوعيه والتعقيدات بتاعه النقل ما بين المتبرع للمستقبل بالظبط. يعني قصه مش صغيره خالص. فالموضوع انك انت تبقى راجل شغال في الحته دي، الموضوع اكيد فرق على الخبره وعلى العامل أكيد. وسرعه التعامل مع الظروف اللي ممكن تواجهك. اكيد فرق كتير جدا.